وأنا بحبهم كلهم ما عدا وحدة. ومين هي هالوحدة؟ مين بتكون؟ هديك البنت. يسلموا ايديك حبيبتي. معقول اختي؟ شو قلتي؟ قصدي قد خالتي هي. انت اول بنت بتقدر انها تشوف هالبنت على حقيقتها، مع انه مبين انه هي حقيقتها. اول شي هي طلعت على سيارتي بدون اذن. يا اختي انا تعرفت على اكثر رجال مغرور ومزعج بشوفه بحياتي. عم روح لعندهم على البيت مشان معالجة ستة لكاران، وبعدين دخلت على بيتك.